السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نروحوا نحضروا العشاء مع بعض. هنا عندي حبه بصل كبيرة مسكرفجه، الزروديه والبطاطا، les épices تاعي. عندي هنا زيت، هنايا عندي ملح حرور، راس الحانوت، ومغرفه طوماطيش. وهنا نحطها تتقلى مع بعض هنايا، ونمرقو طبعا بالماء سخون. هنايا عندي الطعام تاع الشعير بعد ما كنت نفخته، طبعا نحطه هنا في الكاس ونحطه يفور. صلوا على رسول الله. هذا هو الطعام تاع الشعير تاعنا، راه مجد ما شاء الله تبارك الرحمن. تقدروا تسقوه بالحليب، بالمرقه، باللبن، يعني كيما تحبوا نتوما، يبقى اختياري. انا درت له المرقه كيما شفتوا. هذه هي.